هيدا قلم وهيدا قلم. Hi Hi. هول كادويات لكم. ميرسي. هلا ألي. Bonjour, merci, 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 merci. عقبال كل سنة. Bonjour. هلا ألي. Bonjour. هلا ألي. Thank you. ميلاد مجيد بالحب والصحة والطمأنينة، هذه هدية متواضعة لك. كتر خير الله يوفقكم يا رب. عم كيفك؟ مين؟ وانت كل يوم تجي لهون؟ بيجي بيها محارم. قد ايه العلبة؟ العلبة 50,000. كم علبة معك اليوم؟ 2 3 4. إذا بدي اشتريهم قد ايه بدك؟ قديش بدي؟ ايه. قد ما بدك. لا أنت بدك تقلي. مثل ما أعطيتوني هدية بعطيكم هدية. عم بعد إلك هيك. ميرسي، طول عمركم يا رب، الله يخليكم. هي عيدية لإلك. والكلينكس بضلهم لإلك لتبيعهم، ما بدي اياهم. طول عمرك يا رب، الله يخليكم. طول لي عمرك. ينعاد عليك. لك خلي لي صحتكم كلها، ممنون عيني. لك كل عام وانتم بخير، أنا ممنون عينكم. عيد ميلاد سعيد، مالك مكتبي، ولك خلي لي اياكم. ها Il n'y a pas ici, là-bas, fâché. Ici. محبة ايه مالك مكتبي. أنا بحبه كثير. مرحبا، ينعاد عليك. خليك يا رب. طول عمرك. باي. باي الله. هاي البسيه. بنزل بنزل بحكي معكم. حان دق الأجراس لاستقبال مخلص العالم. افتحوا أبوابكم لاستقبال العريس. كل عام وأنتم بخير. في عيد الميلاد المجيد كل الطرق تؤدي إلى المنزل، فلا أجمل من قضاء وقت العيد من العائلة. كل عام وأنتم بألف خير. مالك مكتبة حبيبي، مالك مكتبة، ما جمعكم؟ ميرسي. جاء فقيرا ليعلمنا معنى الاتضاع والمحبة. كل عيد وأنتم في محبة وطاعة. مالك مكتبي. ينعاد عليك. ميرسي. عيد الميلاد ليس موسما، بل إنه شعور لا يمكن وصفه. كل عام وأنتم بخير. مالك مكتبي. ينعاد عليك. وعليك يا رب. ينعاد عليك. وعليك يا رب. شكري عقبال كل سنة تضلكم بخير يا رب. عام سعيد وعيد ميلاد مجيد بكل لغات العالم، حب وتسامح، فرحة ونشوة ومودة ورحمة رب. وعيد مجيد يا أطيب قلب. طول عمرك ممنون عيني. مالك مكتبي. الآن يطرق بابكم، كونوا مستعدين للقائه. كل عيد وميلاد ومجيد وأنتم بخير.